عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. واخيرا تنحى عليا الكسيد وهاني رجعت لكم وجبت قهيوتي وجيت باش نقعد نعمدي العشوية الاربعة. اليوم الاربعة 1 ماي باش نصوروا تو الفيديو ونهبطوا تو، مش باش يكون فيديو طويل برشا. اول حاجة نحب نسلم عليكم الكل ونشكركم الكل اللي سألتوا عليا في فيديوهات ما وتسلموا عليا برشا وفقدتوني حسيلو وصلتوا لي السلام. عايشكم الناس الكل. انا زاده نحبكم برشا وربي يفضلكم، وما غيركم انتوما قناتي ما تسوى حتى شيء. يلا يا جماعة، جيتكم اليوم باش نوريكم شنو خديت حاجات من عزيزه. خديتهم الجمعة اللي فاتت واللي قبلها واليوم زاده في برومو اليوم، mais ما صورتش. donc توا قلت خليني نعمل فيديو واحد بركة نلم لكم فيه التناوش اللي خديتهم. اقعدوا معاي. باهي يا جماعة، مانيش باش نبدا بالترتيب، حاطه الحاجات بجنبي وكل مرة نجبد ونوريكم. هذوما حاجات تنجموا مازالتوا تلقاو منهم خاطرهم تاع برومو الجمعة اللي فاتت. هذايا ديو. نقول حاجة فهموا البنات، القنوات الكل تمشي العزيزة تصور وتهبط وما يشريو شيء وتسنيم. انا نشري وما ونشري ما نصورش ونشري وما عادش لا لا ما عندي برشا، ما عادش نشري راه. اما quand même ما وريتهمش، انت شريت برشا حاجات. لا وريتهم في رمضان. وريتهم، ماني عملت فيديو. هذا حتى هذوما خدينا منهم زوز زاده للكوجينه في الكري، استعملناهم déjà. حسيلو خديت هذوما. نوريهم ال dimensions قداش كبار هما راهم. انا عجبوني تاع كوجينه نحن عملناهم. في التسنيم خليتهم ليها هي ال sport تمسح بيهم يديها وجهها حاجة خفيفة، اما انا حطيتهم في الكوجينه. انا اللي خديتهم gris، هي bleu pétrole. فيها منين تعلق هكايا. ال dimensions تاعها يظهرلي 50 على 20. هايك 50 على 30 يظهرلي 50 على 30. نتاع الجمعة هذه. هذوما زاد نتاع الجمعة اللي فاتت، تخيو ب15,000. الحقيقة غاليين شوية، أما عرفت روحي اللي كان مش باش ناخذهم من بعد باش نندم، خاطر حاجة كي من هكايا ما تلقاهاش ديما ومزيانين بالحق محلاهم. حتى في تونس ما نشوفش موديل كيف هكا. مداخله صغيرة، القنوات الكل نقدتهم هذوما. انا عجبوني. التسنيم الوحيدة اللي شريتهم قلت لها انا بيدي راهو غاليين، اما هي حعجبوها ما يهمهاش في الفلوس. وقت اللي تعجبها الحاجة ما عادش يهمها في الفلوس. كي تعجبني حاجة ونعرفها اللي هي ماهيش متداوله وماهيش موجودة، مثلا فما حاجات تعجبني ما نقول هذه نجم نلقاها في بوتيك، في page فيسبوك، في سيدي بو منديل، في اي بلاصة اخرى. حاجات هكايا بصراحة ما تلقاهمش متداولين ومش الناس الكل عندهم منهم. وليت ما عادش نحب نشري حاجة الناس الكل عندها منها série. فيهم النحلة وانت تحب النحلة. وليه مزيانين محليهم، معناتها عندي قد ايه ما ريتش حاجة مزيانه هكا وحاجه جديدة وما اي الصباح تمسخت لي وكبيره ومحلاها بالحق، محلاها على الاخر. حبيت زاده ناخذ هكا les sous-plats هذوكم في ال gris، زاده عجبوني اللي فيها بلاصة المغرفه والفرشيطه، mais كنت متاكدة لي هذوكم direct باش يمشيو في الجفال، donc قلت زيد. ولقينا 3 كعبات كها. لا فما باهي. وهذوما من برومو اليوم البنات، هاكم مازالوا موجودين ب26,000. والله باهين بصراحة، زاد حاجة كي من هكايا ما تلقاوهاش ديما، وحتى كان لقيتوها تلقاوها غالية ب26,000 بال qualité هذي. ياسر تحفونين هذوما كالي فيهم منشفة وواحدة متاع راس هكا. استنى تنحلهم، نحلوها مع بعضنا. هذيا هاي الكبر متاعها فيها فلسة. وين الفلسة؟ هاي هكا فما كان gris كهو، فما فلسة هكايا، واحدة ليا واحدة لماما، فما كان لون gris، ما كانش راهو كل واحدة لون. هذيا فيها فلسة، وهذيا فيها هاي فيها هكا شو اسمه تشيك تشاك هذاك ولا سماه ربي، تشيك تشيك هذيك. هاكا تربطها هكايا على بدنك وتنحيها وتلصقها تلصيق من هنا، وهذيك تتعمل في الراس. هذوما بصراحة ال qualité نتاعهم باهيه. هاي ريتو en plus فيها protection هاي باش ما تتهلكلكمش. وكبيرة راهي، معناها جات قدي أنا وجات قد ما. بصراحة تعاون في حمام، surtout في الحمام وكل، في salle de sport. توا جاي العومان، واحد يهزها في البحر يلف بها بدنه على الواحد، معناها pratique تحسها. وزيد ال qualité نتاعها باهيه، والسوم مستحيل باش تلقى في بلاصة هكا البرة، في بومنديل، في حانوت، في حاجة جاية من تركيا وبال qualité هذه ب26 دينار. بصراحة معناها احب من احب وكره من كره. فما برشا عباد يجيني يقول لي حاجة عزيزه ماهيش باهيه، حاجة عزيزة في ساعة ما تفسد. لا هم يخلصوا فيا ولا نعرفهم لا يعرفوني راهو عزيزة، أما بالحق كلمة الحق تتقال. هذوما coton، هاكم 100% coton وجايين من تركيا، هاكم بال code à barres وبالواحد متاعهم، وفيهم site. هاكا ريتو الماركة، هاكا عندهم site trasemicoton.com، ادخلوا وشوفوا. خاطر انا بيدي وقتها هزيت وناخذ فيهم من سي يسالوا فيا بقديش، انا نقول 26000 وهي تتفجع كاني معناها 26000 ياسر، ماهيش ياسر بصراحة على حاجة كي من هاك. والله بالله خلينا نثبت قديش ال métrage نتاعها، يبيعوا فيهم في السوق قديه من مترو، عارش حاطين قديه من متر ولا هايكا 61 في 28، متاع الراس 61 في 28، وال body 140 على 75. بصراحة معقول، معناها عبارة منشفة 140 على 75، والأخرى متاع الشعر 61 على 68، هي حاجة معقولة على الآخر. تي حتى في ديكاتلون، شوفوا في ديكاتلون وراهم حتى متاع ديكاتلون عندي المناشف بالغسيل وكل تيبس وتبلاح. هذوما هاني احنا هانا جربنا الصغار نفس الماركة راهو هذوما وهذوك ça va. اتو نشوفوا ونقول لكم بعد مدايده. انا déjà باش نوريكم حاجة باهي، هذوما الحاجات الباهيين، وباش نوريكم زاده فما حاجات ما عجبونيش وطلعوا فيهم défauts. توا اكتشفتهم توا وقت اللي انا باش نصوركم الفيديو. اقعدوا كملوا الفيديو هاني باش نحكي لكم. نرجعوا البنات هذيا للبرومو نتاع 25%، تفكرتوها وقتها عملت عزيزه 25%. هذيا خذيت، وبالرغم اني راهي ماهيش مش كل شيء 25%، راه هذه مثلا هي كانت يظهر لي ما نعرفش 14، ما نعرفش قديش حسيرو، المهم نسيت. المهم انا خذيتها ب9900، 10000 قول، هذه خذيتها ب10000، وخسارة هي الوحيدة اللي لقيتها في ال gris. déjà هما حتى كيف جابوهم وقتها من غير البرومو جابوهم يظهر لي كل واحدة من لون، ما جابوش برشا مثلا في نفس اللون. هذه في ال gris بالطبيعة، احنا كل شيء ولا gris عندنا، نحنا باش ندهنوا رواحنا بال gris. حاسيلو ياسر محلاها. وهاكم تشوفوا شنو مثلا حاطينا فيها، حاطط فيها ما شوية من السيكان نتاعها، وكان فما حاجة تهز كل شيء، حوايج، سيكان، لعب نتاع صغاركم، مناشف في ال salle de bain، يبدا واحد عنده هكا support هذاك اللوح في ال salle de bain تحطوا فيه، تهز برشا حاجات. اي ما فماش، وحتى الالوان اللي جايبينهم فما واحدة اخرى في الاصفر، رجعت حتى قلت اي مثالش ناخذها ما فماش. هذايا بالنسبة للبرومو. وخذيت زاده ال panier à linge، هذا هو يسميوه panier à linge والا panier de rangement ولا اللي تحبوا انتوما تحطوه في البيت. انا مثلا هذا ما خذته لبيتي خاطر معناتها عندي البيج في بيتي، gris و beige، طلع مع الريدوات محلاهم مع الفرش وكل مزيانه، خاطر هكا البيج الفاتح وحتى ال design اللي فيه معناها ماهوش هكا اللي يقلق، يمشي مع كل شيء، ما يحصركش. وهكا تحط فيه مخادد، تحط فيه مثلا تبدا هكا طقس ربيع تتغطى ب couette بركة، تحط فيه couette، تحط فيه ساعات يبدا عندك كدبش اللي لبسته مرة بركة ما تحبش ترجعه في البلاكار وباش تغسله، تحطوا فيه، ما تخلطوش مع حوايج كل يوم هكاكا، معناها عنده بالحق برشا استعمالات. وبالنسبة للسوم خذيته ب16000، هذا غالي شوية الحقيقة، خذيته 14 والله نسيت، اما هكا فوق 10000، بين 14 و 16000، ماهوش اكثر من 16 ماهوش اقل من 14. والكبر نتاعو كبير بالكدا الحقيقه، ويلم وحتى اليدين نتاعو 200 معناها مش كيما تاو نوريكم. كي تهزو معناتها ويبدا مليان ما 200 شادد روحو، اما يظهر لي ما قعدوش منهم برشا. حاسيلو شوفوا هكا العزيزات اللي عملوا فيهم des promos، فما والله فما des magasins قعدت فيهم السلعه. فما زيدا اللي blanc وفيه هكا des rayures des rayures في ال bleu. كها حاسيلو هذايا قلت لكم زيدا خديتهم هذم الزوز من البرومو نتاع وقتها عملوا 25 15%. وهذايا بالنسبة للبرومو اليوم البنات كما قلت لكم اخذيت كان المناشف هذوكم ال gris والبلاتو هذايا. البلاتو هذايا لالا ماما ما عجبهاش، انا عجبني خاطر كي نظمت الكوجينه وبعد ما استقرينا وفهمنا رواحنا وكل، لاحظت انا ما عندناش بلاتو مزيان من تركيا راهو البنات. هاكا diamètre نتاعو 35. خلينا نحلو نوريهولكم من داخل، برغم اللي نتصور راكم راهو صاي معناها خاطر هما هذوما جيبوا منهم شوي شوية. راه يظهر لي في ال magasin نتاعنا 4 كعبات، 4 جابوا منه البلاتو هذا. حاسيلو خلينا نحل نوريهولكم هذايا البلاتو. بالله شوفوا لي مزيان ولا مش مزيان. شوفوا كالوهره والفخامه اللي فياكم، شفتوا معاه ال faux plafond ها مزيان والله محلاه. شوف حتى في يجي حتى كان مش نتاع تقديم، يجي هكا plateau de présent معناتها décoratif تحطوا فيها كال هذوكم الرومانات ال doré والحمراء وتبدا شمعة هكايا. حاجة نتاع الجمعة اللي فاتت عجبوني احلى. انا الجمعة اللي فاتت الساعة الجمعة اللي فاتت اول حاجة انا ما مشيتش الصباح، وكي مشيت العشية ما لقيت حتى شيء. كي مشيت الجمعة اللي فاتت اي هذوكم المنادل، voilà المنادل واللي باش نوريهم لكم تو. هي المنادل والمناشف الصغار وهذوما هاني باش نوريهم لكم حاجة اخرى باش نوريها لكم تو. اما هذا المعون نتاع كالدوري وكالمزيانين وقتها في عرس محمد ندور ونلوج عليه هنا الصندوق وريقي شيح. هذوكم جابوهم الجمعة اللي فاتت وما خذتو الصندوق ب70 دينار واللي ب80 دينار، جابوهم الجمعة اللي فاتت ب30 و35. علاش قلت لكم البنات راهو بالحق عزيزه راهي تجيب اسوام ب qualité باهيه وما تلقاوهاش في بلاصة اخرى. donc كي تلقاو فرصة قامروا، مش كل شيء هو يتشري بالطبيعة، كي تلقاو فرصة باهيه. هذا مثلا ما تلقى ما خصوش من 75 80 دينار هذايا البرة في بومنديل، في بومنديل باش ما نمشيوش لبعيد. هو صحيح فيه quelques défauts كيما قاعدين نشوفوا لهنا، هاكا هذيك فما شوية عوج، فما لهنا هاكا شوية حموريه في ال doré، اما quand même يعدي روحو. يا اخي نحنا باش انا عملته juste ليا انا للجو، يجي شي بحذانا حد هكايا نضيفوه شي اي نتاع تمسح بالاجاكس وكهو، ما يمسش الماء جملة. voilà استناوني توا باش نوريكم الكارثة. البنات عزيزه زيدا راهو فيها حاجات في ال à part معناتها المعون والواحد bien sûr باش ناخذوا حاجات من برومو الماكلة. تتفكروا وقتها في رمضان كي حكيت لكم على التاي هذاك ال instantané كيوفي، هذاك راهو بالرسمي بنين مش normal. هذايا كيفو نتاع برافا راهو ماهوش بنين جملة، رحني خايب. انت ما حبيتوش، عبارة تاكل تشرب في بوماضه نتاع الياسمين اللي حاطينه، ما نعرفش ماهوش alimentaire ولا كيفاش، تحس كأنك تشرب في بوماضه ولا في فري ولا في بارفان دخلت لك هكا في فمك. شفتوا انت باش مصنوع شنو من الياسمين؟ والله ما شفت. استنى محبي الياسمين تحبوا تجربوه جربوا، اما بالنسبة لي انا ما عجبنيش جملة. هاكا شنو فيه thé jasmin en poudre arôme و vitamine C. ياسر ياسر انا قلت لها ما عبارة نشم في شو اسمه، هو عبارة واحد شد ذاك diffuseur والا بارفان والا حاجة تحسها ما تجيش alimentaire جملة. انا ما عجبنيش بالكل بالكل. هذا نصيحتي لكم، انتم ما تحبوا تجربوا جربوا. ويلا توا يا جماعة نوصلوا للجزء الاخير والجزء الاهم واللي حصل فيه ما لم يكن بالحسبان. اي يا سيدي هذوما خذينا منهم الجمعة اللي فات، هذا هم تاع زهاز العروسة، خلطت كان على هذوما كلمناد. هاي سيدي خذيت الاولانية، عملت هكا تتاتكم نجله، خطفتها لي خطفين، هذه اللي انا حاسيلو. وانا تتفكروا مرة وريتكم هكا الكبار اللي في ال gris الفاتح واش تذكرتهم لكم، مش normal وقت حبيت فيهم الحوايج هذوكم بالحق طيارة على الاخر. هاسيلو هذوكم الثلاثة ب33، وهذم اصغر والكعبة ب12 و500. هذوما خاطر يجيو في ال glace، جاوني في ال glace. عجبوها، ما جاها قد ال dimension تاع glace ها بالضبط. حاسيلو مشيت زدنا رجعنا، زدت ضربت لها كعبتين اخرين، ولاو عندنا ثلاثه. هاي سيدي توا انا باش نجبد نوريهم لكم. يا اخي ايش صار؟ انا مازلت كيف حطيت عليها يدي، والله لا تقويت، هي هذه معبيه راه، مازلت انا كيف حطيت عليها يدي ويعمل هكا تجي في يدي الواحدة، اليد متاعها تتقطع بكلها. اغزروا كيفاش اكا ال qualité هذه بالحق، كي تقولوا لي qualité مش باهيه، qualité مش باهيه. الاخرين صدقوا يا بنتي، والله العظيم جبتها بشويه، والله مازلت كي حطيت يدي. ها هذه مثلا هاي فارغة مازلت مش معبيه، جيت هكا شوي، هذه معبيه وانا عملت لها هكا بالوقت لمت. ها انا مثلا هاني حاطه فيها، خلينا نوريكم، ما تحبش توري باشا، انا هاني باش نوريكم. هذه حاطه فيها انا باقي السيكا، الاخرين ماني وريتكم وقت هذوكم نتاعي اللي عندي، ماخذه منهم، وهذه كملت فيها الجزء الاخير. واللي يعجبكم فيهم البنات يجيو مثلا في فليجة زاده باش تنظموا فليجتكم وكل منظمة متاع فليجة، وفيها هكا على جنب فيه تنجم تشوف شنو اللي موجود غاديكا. تحفونين هما ماهمش هكا اللي خايبين برشا، اما fragile متاع ما تعبيهاش برشا. هذه مثلا متاعي ان هاي فيها السيكان ومعبية، اما quand même ها كي تجبد الوحدة متقطعتش. هذه ما فهمتش، اللهم هي منها هي، اللهم منها هي، مانيش عارفه. حاسيلو هذو ما هما كانوا donc الكعبة ب 12 و 500. الفرق بين هذوما واللي شريتهم تسنيم من عند المراة من الانترنت، هذوما جاو قد ال glace، حطيت فيهم الحاجات الزايدين، فولارات نتاع سواريح، حتى حوايج راهو نتاع سواريح حطيتهم وحطيتهم في ال glace، هز لي اثنين معناها انا، ومازال يعبي، معناها مازال تتعبي وباهية هكا تحفظ الحوايج وتقعد لي في ال glace، حتى كان نحب نحط فيها حوايج نتاع شتاء ولا حوايج نتاع صيف وتقعد في ال glace. الاخرى نتاع فرارش قد ما تحط فيها تزيد. ما شاء الله، اي فرارش، ريدوات، حوايج صيف وشتاء، بصراحة تبارك الله. اي ننصحكم بها البنات، كان تحبوا تنعاودوا نحط لكم ال page. والثلاثة ب33,000، وعندها وحدينا زاده كيف هكايا اما امتن. بلا لحظه، خلينا نجيبهم، نعرفش وريتها لكم قبل ولا. اي خليته في فيديو اخر ان شاء الله، يزيه الفيديو هذا نخليه خاص بعزيزه. ان شاء الله تكون طلتي عليكم عجبتكم. ان شاء الله لاحظتوا اللي فما تغيير ما كانش موجود في فيديو اخر. نستنى التعليقات باش نعرف انهم متتبعيني الاوفياء واللي ما همش اوفياء وما همش مركزين. نبوسكم برشا، وان شاء الله نرجع لكم، ان شاء الله نرجع لكم في فيديو قريب. bisous، bye bye.